Bien, ندوزو لسيزيام بارتي في شابتر 2 اللي هو ستيغماتيزم ابروشي دي دوطخ بلان. هنا غنشوفو ستيغماتيزم ابروشي، بلا شفنا ستيغماتيزم ريغورو، دابا غنشوفو ستيغماتيزم ابروشي في ديوطخ بلان. هذا هو الفرق ما بين ديوطخ بلان والميغوا بلان. دونك الميغوا بلان شفنا ستيغماتيزم ريغورو يعني نقاطي، ولا ستيغم ابروشي يعني تقريب دي ديوطخ بلان. بيان نشوفو دابا شنو هو ديوطخ بلان. بالنسبه للناس اللي باقا ما عرفوش ديوطخ بلان، ديوطخ بلان هي واحد لي سيرفاس بلان اونتر دو ميليو، يعني واحد السيرفاس كتفصل ما بين جوج ديال لي ميليو. بيان هذه هو كتكون بلان. مثلا بحال دابا بيسين عامر بالماء، دونك هذه هي الديوطخ هي اللي كتفصل ما بين الماء والهواء. نفس القضيه هذه غادي نقلبو الديوطخ بحال هكا، وغادي نديرو هنا لو، هنا لاغ هواء. الانديس ديال الهواء اللي هو ان ايكالا 1، والانديس ديال الماء ديال لو ان ايكالا 4 تيير. دونك ناخدو واحد ليماج ليماجا اولا واحد سميتو اوبجي غنديرو واحد لو غايون يكون بونديكولير مع ديوبتر بلان. كيفاش غادي يخرج؟ غيخرج دغوا، يعني كيف ما دخل غادي يخرج، كيف ما جا غادي يمشي. جوست كيبان دغوا ديجا دغوا. في الحقيقة خاص شوية نعاودو نقادو. دونك نتوما حاولوا تخيلوا معايا. ياك كنا غادي نرسلو واحد لي غايون من لي بوين غيمشي دغوا، يعني كيف ما جا غادي يمشي. علاش؟ حيت لوا دو ديكارت كيقول ان ان سينيس اي ايكالا ان بريم سينيس ار. دونك سي اي ايكالا زيرو، دونك هاد سي ايكالا زيرو، دونك ان بريم فوا سينيس ار ايكالا زيرو، ان بريم ديفيرون زيرو، دونك سينيس ار ايكالا زيرو، دونك ار ايكالا بي موان بي. مي غادي يكون حيت عندنا كي ار و اي كي فاري ما بين 0 و بي سيغ دو، دونك ضروري غادي يكون ار ايكالا 0. دونك ار ايكالا 0 ار ايكالا 0. بيان غنرسلو واحد لي غايو اخر من لي بوين غنرسمو النورمال ديالنا اللي كيكون بونديكولير، يعني عمودي مع الديوبتر بلان. ياك بيان غادي نسميها اس مثلا، هاد البوان اس نسميوها اي مثلا. ياك هذا لي نورمال بيان. دونك كيف ما قلنا في الريفراكسيون، قلنا لا كانت هادي هي اي لونغل داسيدونس، لونغل ريفليشي غادي تكون صغر. دونك ار واش غتكون كبر ولا صغر على حساب لانديس ان. الا كان هذا كبير دونك اي ار غتكون صغيره، دونك ار صغيره غادي تصغر.
ياك. دونك ما غاديش يتلاقاو هنا حيت هنا كيتباعدو، دونك ما عمرهم غيتلاقاو. دونك غادي نديرو غنكملو هنا تخيلي باش نشوفو فين غادي يتلاقاو هادوك دو غيو باش نعرفو ليماج، حيت باش تعرف ليماج خصك ترسم دو غيو. هنا كذلك كنكملو هاد لي غايو لي الاولاني، بروميير غايو نكملوه. دونك هاي ابريم ليماج، هاي هادي هي ابريم. بيان. دونك اي هي قلنا هي هادي، ار هي هادي. دونك الا كانت اي هي هادي، دونك اي هي هادي، كار هادو باراليل نورمال مع هذا باراليل، حيت هذا بونديكولير مع لاكس اوبتيك اولا مع ديوبتر بلون، هذا بونديكولير نورمال بونديكولير مع ديوبتر بلون، دونك هادو غيكونوا باراليل. بيان. دونك اي هنايا هي اي هنايا، حيت كيفصل بيناتهم هاد لي دغوا ا اي. بيان. دونك سينوس سينوس ou la tangente I égale غناخدو بأن نحسبو بحال هكا، هادو هما البوزيتيف يكون الفوق وهو، دونك دغوا والفوق. بيان. دونك طونجونتي إيكالا إي إس، ولا تقلب هادو غتقلب الا كانت هادي نيجاتيف خص تخرج تكون نيجاتيف، باسكو حيت طونجونت غيكون خص يكون بوزيتيف، حيت الاي مفاغي ما بين 0 بي سيغ 2. دونك فاش كيكون 0 بي سيغ 2 طونجونت كيكون بوزيتيف. بيان. اي اس سور ا اس، ا اس بار قلنا ديستانس الجبريك. بيان. عاوتاني عندنا ار هي هادي، دونك الا كانت ار هي هادي، دونك ار عاوتاني هي هادي، باسكو هذا مع هذا باراليل، اي هذا دغوا، دونك هادي ار هادي غتكون ار. دونك عاوتاني طونجونت اي طونجونت دو ار ايكال اي اس sur S bar sur A prime S bar. متفقين؟ دونك اس اي اس اي اس كتبان لكم اي اس، دونك هاد اي اس كيتساوي هاد اي اس، دونك هادي ا اس بار غنجيبها هنا، هنا كذلك ا بريم اس بار غنجيبها هنا. دونك من هاد الجوج غنستنتج بان ا اس، دونك ا اس فوا طونجونت دو اي ايكال ا بريم اس فوا طونجونت دو ار. طونجونت كيساوي سين سيغ كوس، دونك غنحيد هادي وغندير سين سيغ كوس. سينوس دي ار سيغ كوسين دي ار. دونك ا اس بريم ce qui implique A S prime A prime S, A
A prime S égal. دابا حنا علاش كنقلبو على غولاسيون دو كونجيغيزون باش نعرفو من هنا علاش كنقلبو على غولاسيون دو كونجيغيزون. دونك هادي غيمشي هنا يولي المقلوب، دونك كتولي عندنا ا اس بار فوا سينوس اي سي كوس اي فوا كوس ار سور سينوس ار. شوف كيبان كيبان بيان. Très bien. Donc, A prime S égale à AS fois sinus I sur cos I fois cos R sur sinus R. Bien. Donc, A prime S. Donc, غادي نحاول نكتب sinus R بدلالة لوا دو ديكارت كيقول لك بأن n sinus I égale à n prime sinus R. Donc, sinus I, donc sinus R égale n sur n prime fois sinus I. متفقين من لوا دو ديكارت بالتالي. دونك غادي نجي نعوض sinus R بهادي، دونك كتولي عندنا A prime S égale AS par fois sinus I نخليها سير كوزي كوزير غنخليها سينوس ار هي ان اللي هي غتولي المقلوب، دونك كتولي ان بريم سيغ ان هنا سينوزي. دونك سينوزي ار باش تختزل مع سينوزي، دونك سامبليفي سينوزي. دونك ا بريم اس égale à AS fois cos R sur sinus ou la cos R sur cos I. Cos I, cos R sur cos I. Bien. Donc, les cos هكا. Attention تكتب ليا cos n cos I égale ان بريم كوزير. هادي معطاوها لك حتى واحد ما تكتبهاش، اخرى عطاها لك سنال ديكارت ودونك استعملها. اللي معطاها لك حتى واحد ما تستعملهاش، ديمونطري ليا علاش تستعملها. دونك عندنا واحد لو غولاسيون ديال سينوس او كاري دو اكس بليس كوز او كاري دو اكس ايكال 1. ياك. دونك cos x égale à 1 moins sinus au carré de x اللي تو غاسي. نفس القضيه غنديرو مع هادي. دونك بقات لي كوزير غادي نعوضها ب 1 moins sinus au carré de x اولا moins sinus au carré de r. دونك هادي يايس كوا كوزير هو هذا. دونك هي لوغاسين ديال 1 موان الكوزير هو هذا او كاري. دونك هذا او كاري sinuseur il y a un prime, il y a 1 sur 1 prime au carré fois sinus au carré de I. Bien. Cos I égale à 1 moins sinus au carré de I. هنا دابا كانت 1 moins sinus au carré de R و sinus de R هو هذا. دونك هذا غنرفعو كاري هادي ما درت والو. بيان. دونك هنا ما نساوش ان بريم سور ان. بيان. دونك خاصنا نتفكو من هذا. دونك باش نتفكو بالديفلوبمون ليميتي
في لي مات قرينا ديفلوبمون لي ميتي دونك غنستعملوهم قلنا ديفلوبمون ليميتي دو racine دو 1 moins x au carré غنديرو غير اون زيرو على اوردر ديال لو ريست ما غنديروش لو ريست ديال ديفلوبمون ليميتي ما غنديروش هذيك بوتيتو ولا لا غرانج ولا لانتيغرال ما غنديروش دونك غنديرو غير ديفلوبمون ليميتي اون زيرو على اوردر ديال بيان عندنا كنعرفو بان ان موان اكس نديرو هادي لو راسين لو ان موان اكس au carré égal هادي مثلا هادي زيرو نعاودو زيرو تبقى لينا ها هو درنا البريم ديال هادي لو بريم ديالها هو موان دو زيكس ياك سيغ لو راسين لو ان موان اكس au carré 2 غتفيدو مع 2 كتبقى لينا اكس سيغ هادشي بيان دونك زيرو غتمشي دونك زيرو هنايا دونك مشات دونك نديرو السكوند درنا السكوند بريم ديال هادي هي شناهي هي موان لو راسين ان موان اكس تو كاري ياك موان ومع هاد الموان دونك كتبقى واحد الموان موان دو x au carré sur 1 moins x au carré. C'est-à-dire le racine au carré, donc je prends les 1 moins x au carré. Bien. Mais x, c'est qu'on différent à 1. Bien, c'est qu'on a un maqam positif. Donc 0, on a 0, 0, 0, je prends les 1 sur 1. On a qu'il y a un moins. Donc je prends moins 1. Donc il y a moins x au carré sur 2 factoriel il y a 2. Bien. نفس القضية غنديرو مع هادي 1 moins x au carré. هذا كامل هو x au carré. Donc n sur n prime sinus i هو x. Donc غنديرو ليه مثلا غنسميه f moins x au carré اللي هو هذا هو n sur n prime au carré fois sinus i au carré sur 2 factoriel اللي هي هادي بيان هو جي غنسميها هي هادي égal 1 moins هادي au carré donc sinus au carré de i sur 2 مي هنا عندنا لا ديفيزيون دونك غنديرو واحد ديفلوبمون ليميتي اخر ديال 1 sur 1 moins x حيت هادي غتكون في المقام اللي كتساوي لينا 1 sur 1 moins x كتساوي اللي عوضنا هنا بزيرو دونك غتبقى لينا 1 دي بريم ديال هادي غتبقى لينا موان بزاف ياك مع هاد الموا تولي بليس البريم دابا البريم ديال اللي كنحاول نفكر فيها بريم دونك غتبقى لينا هنا موان مع الموا دونك هي 1 sur donc plus x au carré plus x غنديرو بريم عاوتاني دونك غتبقى لنا بليس x au carré sur 2 كنتمنى منكونش غلط البريم ديال هادي au carré non 1 moins x
دونك كنظن هي هادي. دونك لاحظوا معايا مزيان ديريفابل ياك. دونك بلاتي هاديك وي وي بيان بيان بيان. دونك واش هنا موان ولا بليس 1 0. Donc plus x. Bien, donc f sur j égale هذه غتكون في لي دينيماتور في المقام. دونك هي موان اكس، هذا هو اكس كامل. دونك ايكالا اف هي هذه 1 موان ان sur n prime du au carré sinus au carré de 8 sur 2 فرقا fois هذه هي 1 بليس ياك بليس sinus au carré de 8 sur 2 ياك بليس هذه او كاري هي سينيس 4. ما نكتبهاش حيت دفاتت الوردر. لوردر يعني خص يكون دوغي انفيريور او كالا 2. هذا هو اللوردر، هذا هو المعنى باللوردر. ايكال غنديرو البرودوي 1 فوا ايكال 1 فوا سينيس او كاري هي سينيس au carré de 8 sur 2 ça fois ça. Donc il y a moins 1 sur 1 prime au carré sinus u sinus au carré de 8 sur 2 ça fois ça يكون 1 puissance 4. donc vers سميتو. دونك لاحظوا معايا مزيان الا كانت اي تري بتي يعني اي تري بتي غنديرو واحد التذكير اي تري بتي اي يعني الزاويه اي تكون تري بتي. الا درتو معايا واحد الكالكيل، الا درنا مثلا هنا واحد طيطه ياك واحد لونغل طيطه. دونك هاد النتيجه اللي بغينا هي نمسح هادشي ياك. دونك لا كان عندنا هنا واحد الكونت ال ايكال 1 متر، وعندنا هنا واحد بوتيتيل ايكال 2 ملم اللي كتساوي 2 فوا 10 على بويسونس موان 3 متر. دونك طونجون دو تيتا ايكال ال سور كونت ال ايكال 2 fois 10 à la puissance moins 3. Bien. لا درتي ليا طيطة طونجونت، لا درتي في لي كالكيل طونجونت دو ما تنساش تحول ليا حيت هادي غدير بالراديان. دونك الراديان طونجونت دو طيطة غنديرو مثلا طيطة ايكالا 2 fois 10 à la puissance moins 3 ياك. 2 fois 10 à la puissance moins 3 غادي نلقاو هو 2 fois 10 à la puissance moins 3. كنتمنى تكون بانت لكم. لا لاحظتو مزيان هي 2 fois 10 à la puissance moins 3 2 fois 0,0000. دونك هي نفسها. دونك طونجونت طيطة تقريبا هو طيطة بحيث تكون اي تري بتي. دونك غادي نحاول ندير دونك سي نكتب هنا بلي روش سي لي زانغل يعني سي لي زانغل يعني الزوايا تري بتي اولا سون بتي alors
طونجونت تيتا تقريبا هو تيتا، سينيس تيتا هو تقريبا هو تيتا، كوس تيتا تقريبا هو ماشي تيتا هو باسكو سينيس باسكو بغيت يعني باش تعقلوا على داكشي، ما راه غنجي نكتبو عليكم وصافي، دونك خصكم تعقلوا على داكشي، ماشي الانسان يكتب وصافي، خص. دونك عندنا طونجونت ايكال سين سيغ كوس، دونك كوس ايكال سين سيغ طونجونت، دونك هادي تيتا سيغ تيتا ايكال باش تفكروا مزيان، عندنا كوس زيرو، هادي راه 2 فيرغيل هي 0,0 1 2 هي هادي، دونك هنا 0,002، دونك كوس دو زيرو ايكال 1 ياك، وعندنا السينيس دو زيرو ايكال 0 و طونجونت دو زيرو ايكال 0 باش تعقلوا ليها مزيان، دونك سينيس تيتا ايكال تيتا، الا درتي هنا تيتا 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 تخي بتي بيان باش تعقلوا ليها مزيان. دونك هاد الان قال لي الامر بانه واضح، دونك سينيس تيتا تخي بتي يعني سينيس او كاري دو اي، الا كانت عاوتاني سي اكس appartient à 0 1 alors x غنكتبها لكم ثاني بالغوج باش تعقلوا عليها مزيان، واش امبليك واش اكس مع اكس او كاري واش بوزيتيف بلي غرو ولا بلي بتي، راه غتكون اكس بلي غرو باش تعقلوا عليها مزيان، الا كانت اكس appartient à 0 1 دونك اكس او كاري غتكون تري بتي من اكس، ماشي في ماشي راه خاطر عندكم تقولوا سي اكس ابارتينا ار دونك اكس او كاري بلي غرون ا اكس، راه خطا في موان زا 1 كتكون هذاك الشيء خطا بيان. دونك الا كانت هذه تري بتي دونك سينيس اي او كاري تري بتي سيغ دو تري بتي يعني غادا وكتصغر، هنا غتكون سينيس او كاري ثاني تري بتي غضرب في واحد العدد، دونك غادي تزيد تصغر هذاك العدد سيغ دو، دونك هادشي كامل غتلقاه 0,0000 يعني مقارنة مع تقريبا هذه هي دونك الا كانت هذه تقريبا هي سي اي طونفير سي اي طونفير 0 alors sinus i égale à 0 donc sinus i égale à 0 أو سينيس إي طون فيغ زيرو، دونك سينيس أو كاري طون فيغ زيرو كذلك، دونك هادشي كامل كيساوي زيرو، دونك كتبقى ليا غير إلا بقات ليا غير دونك هادشي كامل هادشي غادي يكون دونك شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا أ بريم فوا إس، تبقى ليا أ بريم فوا إس إيكال أ إس فوا ان بريم سور ان. دونك نتمنى لكم لحد الان واضح. غادي ندير واحد لو غابيل بلوا دو كيبلر. شنو كيقول لك كيبلر؟ لوا دو كيبلر لوا دو كيبلر قال كتكتب بحال هكا كيبلر، كنظن هي هادي. المهم باش المهم نتوما راه فهمتوني، كنتمنى ما نكونش غلطت لي في السميه ديالو باش ما يتغلطش. دونك لوا دو كيبلر كيقول لك ان سي اي تري بتي، كيف ما قلت هاد واحد لي فراز كتبت هنايا هاي سي لي زونغل سون بتي، دونك كيكون ان سينيزي ايغال ان بريم سينيزور. هذا لوا دو ديكارت قال لك ان اي ايغال ان ايغال اي ايغال ان بريم سينيزور ايغال ار، دونك ار. يعني هذا لوا دو كيبلر، عقلوا مزيان. بيان دونك لو غولاسيون دو كونجيغيزون غندير هنا، غندير لانفيرس يعني غنقلب ا بريم مع اس،
دونك غتخرج واحد المواه، وهنا غتخرج عاوتاني واحد المواه نقلب اس مع ما نقلب مع اس، دونك غتخرج واحد المواه غتمشي، دونك غتولي عندي اس ا بريم ايكال اس ا بريم ايكال à اس ا fois n prime sur n. Bien. Donc هادي كتسمى relation de conjugaison. هادي كتسمى relation de conjugaison des dioptres sphériques ou des dioptres plans. ما تخلعوش دابا غنمشيو دابا لديوبتر سفيريك و ميغوار سفيريك ديوبتر بلون. انا كنتمنى تكونوا لحد الان الامور واضحه لكم. بيان. دونك كيف ما شفتوا هذا هو ستيل ابروشي دي ديوبتر بلون. دونك كنقولوا ابروشي يعني ليماج ما كتكونش اكزاكت. دونك بحال دابا درت واحد لوغيون اخر هنايا، لا لاحظتوا هنا اس ا بريم ما كتساويش اس ا، اس ا بريم كتساويش اس ا. فهمتوا كيفاش؟ دونك بلا في لي ميغوار بلون لقينا بان اس ا ايكالا موان اس ا بريم، او درنا اس ا بليس اس ا بريم ايكالا زيرو. دونك هنا ما كيتساويش. هذاك الشيء كنقول ستيغماتيزم ابروشي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيء لحد الان.